للناس اللي ما بتعرف، عندي حفلة ب 28 هذا الشهر بدبي مع سلطان الطرب جورج وسوف، وب 11 الشهر عندي حفلة بقطر، وعندي حفلتين بلبنان بشهر 7، أعياد بيروت والبترون. خدني محقق أعلى المراتب بقوائم بيلبورد أرابيا، أعلى المشاهدات وترند على مستوى الدنيا كلياتها، فضل من الله. أنا فخور إنه فتت بعمر 22 سنة نحن وعم نحكي عن هاي النجاحات وعم نحقق هاي الأرقام والملايين والمليارات على اسمي بتيك توك وكل هاي النجاحات. وإذا في سبب واحد لكل هاي الأشياء اللي عم بتصير فهو انتو. رغم كل الشوائب والمشاكل والصعوبات والمواجهات اللي بتمر علينا وعلي، نحن ما منحقق غير النجاحات. واليوم نحن مترشحين لجائزتين جداد، السنة الماضية حققنا جائزة وهلأ إن شاء الله حنحققهم. بحبكن كتير وضلكن بخير.